السلام عليكم ورحمة الله. معكم أخوكم سفيان، صحة فهمتيني ولا لا؟ كان راج واحد الفيديو ديال مدعو شباط ديال أنه كيتعامل مع الصهاينة ومع الموساد الإسرائيلي. هاد الفيديو هذا شباط نفاه، قال لك ما كاينش هاد الفيديو مفبركه، قال لك الصور مفبركه، قال لك هذاك الشيء راه تم في أثناء التدشين ديال واحد المعبد يهودي في 2013، المعبد اليهودي في 2013. هذا المعبد هذا افتتاح بالكيران يدشن افتتاح معبد يهودي في حي الملاع بفاس. بالكيران مشى دشنو بأمر ديال جلالة الملك وداك الشيء رسمي وداز بالقنوات التلفزيونية، هو فاس بريس فبراير 2013. يعني اليوم كتقول لك فاس بريس اليوم، يعني في هذا نفس هذا اليوم هذا وقع التدشين ديال هذا المعبد اليهودي. شباط في هذا الفيديو هذا قال لك هذاك الشيء تم في هذاك النهار اللي تم تدشين فيه هذاك المعبد اليهودي، في حين اننا شفنا هنايا راه 2011 اخويا. الفيديو دار في 2011، ها هو هنا مكتوب هنايا بالعبرية في 2011، تم نشروه في 2012، في حين ان بالكيران دشن هذا المعبد اليهودي في 2013 فبراير 2013، سميتو صلاة الباسية. حضره العديد من الشخصيات المغربية والألمانية وممثل الطائفة اليهودية والفكرية. كاع ما كاين هذا اليهودي هذا، كاع ما كاين هنا، لأنه ما ساكنش في المغرب، ما كاينش هذا اليهودي هذا، كاع ما كاين هذا في هذا التدشين. وشباط طبيعة الحال هنايا راه ناشط، هنايا راه كتشوفوه هنا باش تعرفوا ما كاين لا بالكيران لا والو، ها هما تيغنيو هنايا ما كاين لا بالكيران لا والو. هذا بالكيران. فين هو بالكيران شباط؟ وريه ليا فادي. الاكتفاء في هادشي، في هاد الغنى شي حاجة شباط مقطع يدي انايا. صمكة وقالوا لها زغرتي، ها مريح ما في هاد العرس ما فاهم فيها والو. خونا شي الخمر، ها الخمر ها هو عمر الكويس ديالو هنايا، ها القرعة محطوطة، ها هو كيقصي معاهم في داكشي ديالو. سمعوا سمعوا اش غايقول هنايا، سمعوا الاخ شباط، سمعوا. الواقع أن علاقتنا كانت دائما ولا زالت. قالوا لي عشان אתם הייתם ונשארתם שגרירים הטובים של ממלכת מרוקו. De la ville de Fès. لأبلغكم تحيات ساكنة المدينة ومنتخبيه. والساكنة قالوا لك شباط سير دير هادشي هذا، تعامل مع الموساد الإسرائيلي. الله يعطينا وجهك. هاد الفيديو راه طويل الخوت، غادي نقسموه من بعد غادي نشروه على أجزاء. هنا راه تيسلموه ديك الجوائز وداك الشيء كيتهلاو فيه. هنا غيعطيه الجائزة ديالو لأنه عامل ديال الموساد، غياخد الجائزة ديالو، شهادة تقديرية من الكيان الصهيوني من برونامي. شفتوها؟ ركزوا معايا هنا على ال drapeau ديال إسرائيل. شوف ال drapeau ديال إسرائيل، باش ما ينكرش الشباط يقول لكم انا ما كاينش ال drapeau ديال إسرائيل. ها هو ال drapeau الاخوان ديال إسرائيل. شباط خلينا معاك زوينين، ما تبقاش تكذب بزاف اصاحبي، راك عيقتي. تحية لكم.